الاخوان، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس بخير؟ تنتمنى اخوتي تكونوا بخير وعلى خير، وترحبوا بالناس اللي التحقوا بالقناه جداد، وتنشكركم على الدعم واللي لايك. بالنسبه للكانتي ديال العشيه اخوتي، كيف شفنا راه حطينا في البرونوستيك جوج تسعود 11 13 1 3 7 14. او ديزوردر اخوتي راه حطيتو ليكم بلي تشوفوا كيما العاده. راه ديما تيكون عندنا اللعب ولي باش بازينا. بازينا بالطريز او بازينا بالسبعه هو الكرون فافوري. لا ريفي راه جات فيها 11 9 13 1 2. اولي ويتشوفو راه فيهم جوج 9 13 11 1. دوماج ما جريناش هاد. نديرو غير الاكس هنا، وغادي نلوحو هاد العوادة الطواكل من اللور مع كرون فافوري، وغادي يطيحنا الديزوردر راه دار 70,000. وراه هاد العوادة كانوا غاديين، ولكن تقاسو لنا، راه هاد الطواكل هادو تقاسو لنا في لا ريفي، هما اللي كانوا غاديين في الراس. بالنسبة لي باز اللي حطينا اخوتي راه هما هادو لي باز. هنا راه كنت بغيت نحط الناف، وليت حط السيس. انا السيس كاع ما حطو في لي ويت تشوفو، تلفت وحطيت لكم السيس هنا، سمحوا لي. وهاد لاباز راه غادي يبقى لنا فيها بونيس تلاتاوية، بونيس تلاتاوية، وبونيس ربعوية. خلص اللي لعب 8 طوال غادي يطيح ليه الديزوردر دار 70,000، والبونيسات ديال الربعويات والبونيسات ديال التلاتاويات بالصحة والراحة للناس اللي ربحوا معنا. بالنسبة للكانتي ديال غدا خوتي راه منقدرش نخليكم بلاش. طلبوني الاخوان، واخا مازال مقديتش الغرض، غادي نعطيكم الكانتي غدا ان شاء الله، والخليفة على الله. هادشي اللي كاين اخوتي. امور راه مازال ما قديتهاش، ولكن ما غاديش نخليكم بلاش. بالنسبه للكانتيه كيف قلت لكم اخوتي، اللي بغى يلعب ورقه وحده فهادي يلعب 13 7 2 3 11 تينا، راه لعبت ورقه وحده. هادشي اللي لعبت فيها اخوتي، هادشي اللي حطيت لكم في ورقه وحده: 13 7 2 3 توكال وال11. وغادي يخصنا لو 1 و 9 بلاصه الترواسات كيف تتشوفوا معايا. راه ورقه وحده اللي لعبت، هادي اللي حطيت لكم هنا. والله يسهل على الجميع، مره مربوحه ومره خاسره، هذا هو اللعب. المهم راه لي باز اخوتي راه تنحطهم لكم الطواكل، راه تنجبدهم تنحطهم لكم. الله راه ما تيخيبش وما عمرو غادي يخيبنا، الحمد لله. كلشي بفضل الله ورضا الوالدين. وكيف قلت لكم اخوتي راه ما نخليكمش بلاش. الكانتي غدا راه غادي نحطو لكم هذا البرونوستيك ديال الكانتي غدا. كانتي ديال غدا اخوتي راه عندنا كانتي ديال لو 15 1 2021. المسافه ديالها 2850 متر، الديبار مع 51 دقيقه. الكورسه ديال الاتلي 53,000 اورو. الكوردا اغوش. هاد الكورسه اخوتي راه حطيتها لكم هكا، هاد البرونوستيك حطيتو لكم هكا بطريقه اخرى. هادو راه العيودان اللي شوفوا هما هادو. بالنسبه لي بلاص اللي دايرين في الكورسه في المسافه في كرون بيست، راه هما هادو لي بلاص ديال العيودان. وهذا راه الكرونو اخوتي ديال العيودان، وهذا البري ديال لي كورس. وندوزو الكورسه لو ان خوتي راه مديفيري لي زانتيريور. دوزيام بلاص دقيقه 14 9 كان مديفيري لي كات. هادي الكورسه الاخرى اللي داير في المسافه ديال 2850 متر كاملهم. واللي ما دايرهاش راه غادي نقول لكم هذا ما دايرهاش 33,000 اورو. راه جاي فيها خوتي دوزيام، ولكن كان مديفيري غدا. راه مديفيري زانتيريور، وكان مديفيري لي كات فاجا دوزيام. و تيبقى خوتي هاد لو ان اللي بغا يلعب، وانا غادي نلوحو سانكيام. لو دو خوتي اتونسيون منو هو او لو نيميرو 11. وبالنسبه لو نيميرو دو اخوتي راه داير دقيقه 14 في المسافه 9 في الكانتي 44,000 اورو. جي في المكتبه 12. ما مديفيريش تا غدا، راه ما مديفيريش. تقدر تكون منو شي مفاجاه كيف قلت لكم. لو نيميرو 3 دقيقه 15 3 مديفيري لي كات 33,000 اورو جاي كاتريام. و تيبقى لو 3 خوتي راه مزيان، كاع هادو اللي مدور عليهم راه مزيانين. لو كات اخوتي راه غادي نقتلو، راه ديال المونطي. و لو 5 اللي بغا يلعبو يديرو سانكيام. لو 5 اخوتي راه داير سيزيام بلاص دقيقه 15 9 مديفيري لي بوستيريور، ودير فواحد الكورسه سيزيام بلاص 70,000 اورو. ما كانش مديفيري غدا، راه ما مديفيريش. راه يقدر يجي اخوتي هاد لو 5 في الكانتي غدا.
تيبان ليا مزيان راه حطيناه. لو سيس اخوتي راه ديسكاليفا في الكورس الاخرى في هاد المسافة ب 44,000 اورو. ونخليه سانكيام. بالنسبة لو نيميرو 7 دير ديسكاليفي تا هو، مديفيري لي كات في نفس المسافة، وغادي يبقى خوتي لو 7 اخوتي راه غادي نلوحو سانكيام انايا، وغادي نلعب لو نيميرو 8 دير دوزيام بلاص دقيقة 15 مديفيري لي زانتيريور غدا راه مديفيري لي كات، وغادي يبقى صحيح لو 8. لو 9 بلاص دقيقة 13 مديفيري لي كات 59,000 اورو في مسافة ديال 2100. هذا راه ماشي دايرة في 2100 ماشي 2850. يبقى سانكيام اخوتي، ولا انا غادي نقتلو مغاديش نلعبو. لو 9 اللي بغا يلعبو يديرو سانكيام. و لو نيميرو 10 راه مزيان اخوتي، مديفيري بوستيريور وديجا مديفيري بوستيريور دير دقيقة 15 8 سانكيام بلاص 44,000 اورو، راه مزيان. لو 11 14 بلاص دقيقة 15 6 و 6 ما مديفيريش غدا، ما مديفيريش. اتونسيون تا من هذا 11 اخوتي راه جاي في 44,000 اورو. واخا دير 14 ما خدا يقدر يجي، اما هو اما جوج، واحد فيهم يقدر يجي في الكانتيات غدا. بالنسبة لو نيميرو 12 دير 11 بلاص دقيقة 16 3 يبقى 5 مديفيري بوستيريور 44,000 اورو. و لو 13 اخوتي دقيقة 13 8 كرونو ديالو راه مزيان، دير بروميان مديفيري ما كانش مديفيري، وغدا راه ما مديفيريش 37,000 اورو. بوتيت بيست ماشي في كرون بيست، ولكنها تيبقى العود راه خوتي، هذا راه مزيان. لو 14 ديزيام بلاص دقيقة 14 7 ما مديفيريش 44,000 اورو، و تيبقى 14 مزيان. لو 15 كذلك ومثال ديسكاليف واحد الكورسة وجا فواحد الكورسة دقيقة 14 9 6 بلاص كرون بيست، ماشي في التيران ديال كرون بيست، ولكنها تيبقى 15 مزيان. و لو 16 اخوتي داير في 2640 متر 4 بلاص دقيقة 13 9 مديفيري زانتيريور غدا مديفيري زانتيريور. ولا باز لي عندنا ديال الكورسات غدا راه هي هادي، اللي بغا يبازي بشي باز الله يسهل عليه. واللي ويت تشوفو اللي تيبانو ليا صحاح اخوتي راه هما هادو 3 5 8 10 16 13 14 15. بالنسبة للجيمليغانيون بلاستيك 8 اكس توتال 13 اكس توتال، والتيرسي 8 13 اكس توتال، الكانتي 8 13 10 اكس توتال. هاد الكوارتي اللي بغا يلعب في الكوارتي واللي بغا يلعبها في الكانتي غادي يدير ليها 2 اكس وغادي يلوح من اللور. وبالنسبة للكانتي عندي جوج لي باز حطيتهم اخوتي 8 13 10 3 اكس توتال، 8 13 5 3 اكس توتال. الله يجيبها سمينة. تهلاو فروسكم اخوتي، الله يسعد المساء. ما تنساوش لي لايك، بارطاجيو القناة، الله يسهل عليكم اخوتي، دعموا القناة اخوتي، الله يسهل عليكم والله يجيبها سمينة. وراه ما غاديش نخليكم اخوتي بلاش، ما نقدرش نخليكم، والله ما قدرت نخليكم، خاطري ما عطاتنيش نخليكم اخوتي بلا ما نلوح لكم الليل. قال لك ولف عاده وقطع عاده على التعاده، وانا ما بغيتش اخوتي نتعادى معكم. عزاز العشران عزاز، ما بغيتش اخوتي نتعادى معكم، غادي نلوح لكم واخا انا نضيع معليش اخوتي. الله يسهل على الجميع، هادشي اللي كنتمنى، الله يسهل على الجميع، الله يجيب شي اوردر يكون مقمح سمين. هذا هو اللي تنتمناه من الله، والله يسهل على الجميع اخوتي. تهلاو فروسكم. هادو هما لي باز اللي عندي غدا اخوتي، وبصحة والراحة للناس اللي شدو معانا في الكانتيات اللي دازو ولا يجيو ان شاء الله تا هما الا بقى العمر. وراه غادي نشدهم اخوتي، راه غادي نشدهم، راه ما غاديش نطلقهم ليكم، راه غادي نشدهم، ما غاديش نطلقهم، غادي نشدهم في شي اوردر، غادي نشدهم. تهلاو فروسكم اخوتي، الله يجيبها سمينة والله يحفظكم. واللي بان ليه شي عاود ماشي هو هذاك بغا يبدلو يشونجيه، الله يسهل عليه اخوتي. راه تنحط لكم العواده وانتوما تخيروا اللي عجبكم ديريه صافي. تهلاو.